السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده كده جايبه لكم وصفه جميله قوي، بس لو لسه ما اشتركتيش في قناتي اسمها بيت مسك بكل بساطه. فضلا طبعا وليس امرا تدوسي على زر الاشتراك تحت ولايك كده جميل للفيديو، وفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد. ويعني لفي كده لفه في القناه، ان شاء الله كل الفيديوهات تعجبك باذن الله. يلا بسم الله، هنبدا كده. معايا اول حاجه طبق، بصوا فيه ميه عاديه خالص من الحنفيه، هنحط عليها معلقه من بيكربونات الصوديوم او الكربونات العاديه اللي احنا يعني ايه عارفينها عند العطار دي. هنحط كده المعلقه واحده يا دوبك فيها في الميه دي. هقول لكم ليه، عشان كمان الوصفه بتاعتنا. معايا هنا موزايه يا بنات للوصفه، حاجه اساسيه بقى كده، والليمونه. اه هنحاول نخلي الموزه والليمونه دولت يتغطوا بالميه اللي فيها الكربونات بتاعتنا، بحيث ان هي يعني تشيل البكتيريا اللي فيها وكده. طب الكربونات دي بتعمل ايه؟ بتنظف القرش، يعني القشر وكده، عذرا، من البكتيريا والفيروسات. هنسيبهم قد ايه؟ هنسيبهم بالظبط 15 دقيقه، يعني ربع ساعه، عشان نتاكد ان القشر بتاع الموز بتاعنا وبتاع الليمون اي بكتيريا فيه او اي مثلا كيماويات رش او كده، الكربونات بتاعتنا دي هتطهرها خالص. هنشيل طبعا هنا حروف الموزه بتاعتنا كده بعد ما سيبناها ربع ساعه، هي والليمونه في الميه بالكربوناتو. وهنبدا نقطع الموزه بتاعتنا شرايح. بصوا بقى فوائد الموز جميله قوي. طبعا الموز معروف فيه ماده الانسولين بدرجه عاليه خلاص، والقشور بتاعته كمان مضاده للبكتيريا المعويه. بقى اي بكتيريا عندك في المعده تعباكي او معدتك مش مريحاكي وكده، قشور الموز باذن الله هتشيل اي البكتيريا دي، وكمان مضاده للالتهابات. خلاص قطعنا هنا الموزه بتاعتنا كده شرايح. هنجيب بقى معانا كسرولة او حله صغيره على حسب ما انتي بتستخدمي، يعني تحطيها على النار. ومعايا معلقه كبيره من القرنفل. خلاص القرنفل او المسمار على حسب ما انتي بتقولي. في ماده جميله قوي القرنفل ده، بتمنع نمو البكتيريا والفطريات داخل الجسم. كمان مسكن قوي للالام ومخدر موضعي ومضاد للالتهابات كمان. يعني لو عندك اي التهابات بفضل الله القرنفل ده هيشيله تماما. ومسكن طبعا كلنا عارفين ان القرنفل ده مسكن يعني جميل وكده، يعني احنا بنستخدمه مسكن للاسنان وكده، لا هو كمان في مخدر موضعي جميل لاي مثلا تعب عندك في معدتك او كده، ان شاء الله هيخدر التعب ده خالص. معايا كمان معلقه من الشمر. الشمر ده طبعا طارد للبلغم ونزلات البرد والالتهابات ومضاد للبكتيريا. اهو يا بنات كده حطينا عليهم يبقى معلقه قرنفل ومعلقه من الشمر، وقطعنا الموزه بتاعتنا اللي احنا نقعنا في الميه بالكربوناتو، قطعناها شرايح. هنجيب كمان الليمون بتاعنا. الليمونيه دي هنقطعها شرايح بقشرها، ما تخافوش الوصفه بتاعتنا مش هتبقى مره ولا اي حاجه. طبعا معروف عن الليمون فيه فيتامين سي كتير. قطعناها شرايح كده. بصوا بقى كل المكونات دي خلاص بتقوي وتريح الجهاز المناعه بتاعنا، حتى تنفع للاطفال يا بنات. حطينا هنا بقى نص رتل ميه على المكونات بتاعتنا دي. اي حد مثلا عندنا اطفال ما عندهمش مناعه، الجهاز المناعي بتاعهم مش قوي وكده، لا بفضل الله المشروب اللي احنا هنعمله ده هيقوي يعني ايه الجهاز المناعي عندهم جامد. حطيناه يغلي على النار، على نار هاديه كده 5 دقايق. بعد ما غليوا سيبنا كده المكونات بتاعتنا وهي متغطيه يعني تهدى، عشان لو فيها اي زيوت طبيعيه ما تطيرش، يعني ايه تنزل تاني في الوصفه بتاعتنا في الميه وكده. هنجيب كده مصفى ونصفي المكونات بتاعتنا. اهم حاجه لو لسه ما اشتركتيش على زر الاشتراك انزلي اكتبي يعني وكده واشتركي في القناه وكده، ولايك كده جميل للفيديو وفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد. صفينا كده المشروب بتاعنا. طب هنشربه ازاي بقى؟ هنشربه لو بفضل الله يعني لو عندك كحه ان شاء الله الوصفه دي هتشيلها خالص. تشربي مجين الصبح خلاص، هتحليهم بمعلقه عسل نحل. عسل يعني ايه؟ عسل نحل، عسل ابيض يا بنات. هتحطي معلقه كده على كل مج وتشربي مجين الصبح. ان شاء الله لو مثلا المعده عندك تعبانه، لو فيها التهابات، لو جهاز المناعه عندك مش قوي، لا الوصفه دي ان شاء الله هتقويها. بس اهم حاجه ما تنسيش بقى تشتركي في القناه ولايك جميل كده للفيديو.